السلام عليكم، معكم حسين من قناة والد الطحاوي. والفيديو ده أخيرا اشتغلت. ماشي، كله مية مية الحمد لله دلوقتي يا اسطى. و جاي أقول لك بقى أنت تعمل إيه عشان تشتغل. ماشي، من واحد جايبها من تحت خالص، من غير واسطات، من غير. ماشي الحمد لله ربنا. بص يا اسطى، عشان هم ربع ساعة اللي معايا واروح الشغل. ماشي، جاي أقول لك في السريع هتعمل إيه عشان تشتغل، وانا عملت ايه عشان اشتغل، وان شاء الله تعمل زيه وتبقى الدنيا مية مية معاك. اوكي، مبدئيا انا واحد ما اشتغلتش في شركة قبل كده. ف يا عم خلاص، يا عم خلاص. فالفيديوهات اللي باسم اسمعني مش هتخسر حاجة دي عدى عليها شهرين. ماشي، انا كنت مصورها 20/2، دلوقتي احنا في 20/4. اوكي، في الفترة دي انا نزلت اشتغلت عادي بعدها باسبوع، بعد ما صورت الفيديو بتاع الدنيا مقفلة معايا ومش عارف ايه. نزلت اشتغلت بعدها باسبوع عادي خالص. ماشي، و لسه شغال لحد دلوقتي. ان شاء الله يبدأ ينزل لي مرتب، الموضوع ده هنتكلم فيه في الفيديو. ماشي، ف دلوقتي انت واحد لسه على الصفر زي حالاتي قبل شهرين. ماشي، تعال اقول لك بقى تعمل ايه. اول حاجه تعملها خالص سي في، ده البطاقه بتاعتك اللي انت المفروض تبقى ماشي بيها. ماشي، مبدئيا لازم السي في ده يبقى مظبوط على المسطره. ماشي، مش على المسطره قوي بس يعني حاول يبقى ده احسن حاجه انت عاملها في حياتك. ماشي، ليه؟ عشان زي ما قلت ده البطاقه بتاعتك. ف استعين بشات جي بي تي. هو حوار مخاطر الاي اي وبتاع ومش عارف ايه، هنتكلم عليها في فيديو لسه زي ما هي، بس ما تقلقش استعمله دلوقتي عادي. واعمل اشتراك عشان لما الفيديو ينزل بتاع مخاطر الاي اي تبقى تشوف. ماشي، فانت تقول له انا عايز انزل اشتغل في شركة بتعمل كذا، وانا شغلي كذا وعندي خبرة كذا ومعايا كذا ومش عارف ايه. هتقول له اللي انت عايزه يحطه في السي في، وهو يكتب لك كلام ومش عارف ايه، وهيقول لك تحب اعمل لك سي في، قول له خلاص ماشي. بس ما انصحش بالموضوع ده. ليه؟ عشان هقول لك تعمل السي في بطريقة تانية. انت هتاخد منه الكلام بس اللي هو هيصيغهولك بطريقة حلوة، فانت هتاخد الصياغة بس بالكلام، وهتيجي تاخد ده كوبي بيست في سي في تاني من كانفا او اي حد بيعمل سيفيهات عدلة. ماشي، ويكون ابيض واسود، مفيش الوان وحركات وبتاع، ومش شرط خالص تحط صورتك. السي في بتاعه اهو، ولا في صورة ولا صوت ولا اي بتاع ولا الوان. ماشي، وده اللي اتقبلت بيه واشتغلت بيه عادي جدا. اوكي، كان في فيرجنات تانية وبتاع ومش عارف ايه، بس ما كانوش اصلا بيقولوا لي تعالى اعمل انترفيو. ماشي، فانا من ساعه ما عملت السي في من شات جي بي تي وحطيت عليه التاتش بتاعي وبعت للشركات ومش عارف ايه وبتاع، بقيت مش ملاحق على الانترفيوهات. فالسي في مهم جدا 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 انك تظبطه على قد ما تقدر. خلاص يابا ظبطت السي في، تخش على لينكد ان تشوف اي شركة في المجال اللي انت عايزه. يعني على مثالي انا كنت بدور على شركة اشتغل فيها فيديو اديتور. اوكي، فكان السي في بتاعي شويه في ان انا شغال اصلا عندي قناه على اليوتيوب وبعمل فيديوهات من 2019 ومش عارف ايه، وعايز احول بقى الخبره دي لحاجه بروفيشنال عشان اشتغل في الشركات ومش عارف ايه وبتاع. فده ملخص السي في بتاعي. فدخلت بقى على لينكد ان، ده كنت بخش كل يوم ابص على الشركات اللي مرصوصه، ابعت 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 ابعت، وما بسيبش ولا شركه غير الحاجات اللي هي ايه من الاخر. لدرجه ان انا بعت الشركه ان انا اشتغل سينيور في بدايه سلمي الفني، كنت رايح اشتغل سينيور. ماشي، في شركه تبع بتعمل شنط حريمي وحاجات كده. بس رحت عملت الانترفيو وريته البيانس بتاعي ده، برضو حاجه لازم نهتم بيها وهرجع لك فيها دلوقتي. قال لي ايه الشغل الجامد اللي انت بتعمله ده؟ هو حلو بس احنا مش عايزين الكلام ده. قلت له تمام انا متفاهم طبعا ومش عارف ايه، وممكن حضرتك تبعت لي فيديو مش عارف ايه اعمله لك زي ما انت عايز وتشوف. قال لي خلاص ماشي روح وهنبعت لك. وطبعا ما بعتوش ولا في الطريق عارف، وكنت مشغل ونيت على طول يخيب ظني وبتوه في الطريق. أحلامي بتفكرني تقلب كوابيس. المهم، الحتة دي مهمة فعشان كده انا قلتها. اوكي، انا حاسس ان برضه بيقطع. يا اسطى يا اسطى ما تقطعش يا اسطى. فبعد بقى ما رجعت من الانترفيو ده قلت بس
هو انا اخري انتري ليفل او جونيور او اصلا اروح انترنشيب. مفيش بقى سينيور ولا ميد حتى ولا اي بتاع، اوكي؟ عشان يعني اوفر تمن المواصلات دي في حاجة تانية، اوكي؟ بعد كده بقيت اصفصف بس الشركات اللي عايزة انترنشيب وانتري والحاجات اللي هي ايه، البدايات خالص، حتى لو من غير فلوس، ودي برضه انا عاوز نرجع لها. ماشي، بقيت اقدم بقى بس على ايه، اي حاجه، بس المهم تبقى في نفس المجال. يعني انا زي ما قلت فيديو اديتور ومونتاج وبتاع ومش عارف ايه، وانا بصراحه كنت متشرط ان انا لازم الكونتنت ده يبقى على يوتيوب. ليه؟ عشان ما بحبش اعمل ريلز واطلع لك حاجات من هنا ومش عارف ايه من هنا وكلام وكتابه وكابشنز وما بيبقوا محتاجين حاجات كتير قوي قوي قوي. فانا ما كنتش عايز اخش المجال من الزاويه دي، فبقيت ابعت عادي، ما الدنيا بايظه وحد لاقي يا عم ابعت وخلاص وربنا يسهل بقى. فبقيت ابعت ريلز ميكر، كونتنت ميكر، كونتنت كرييتور ذات نفسه ابعت. كان الشركه اللي انا شغال فيها دي، يا رب ما حدش منها يشوف الفيديو او عادي، مش عارف، ان شاء الله مش هيحصل حاجه يعني، ما علينا. كانوا طالبين كاستنج، رحت قدمت واترفضت رفضه وحشه. اصلا انا كنت رايح الشركه دي، احنا كده بنقدم قوي، خلينا نرجع تاني. فقدمت على 33 شركه، دول اللي موجودين على الايميل وبتاع مش عارف ايه، بس انما اكيد في اكتر من كده. 33 ده انا كنت بخش كل يوم ابعت لخمس شركات مثلا. الكلام ده على مدار شهرين، شهر ونص، حاجه كده. فانت ابعت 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 وسيب رزقك على الله. ودي تعال نجيلها بقى دلوقتي، مش هنأجلها. هو ان انت مفيش واسطه، واسطتك ربنا، ماشي؟ فانت هتبقى داخل الموضوع ده بتوفيق ربنا ورضا الوالدين. وزي ما قلت على الانستا، عارف الفكره في ايه؟ ان انا كنت بسعى في المجال اللي انا عايزه عموما، ماشي، من غير واسطات، ودي حاجه كانت صعبه او اول مره اعملها يعني باجتهادي الشخصي يعني، فاهم؟ بس وبعدين كان كله بيقول لي اشتغل اي حاجه، مش لازم حاجه اللي انت بتحبها. وانا شايف ان بصراحه عشان ابقى شغال عدل محتاج اشغل الحاجه اللي بحبها. فده اللي فرق معايا، ان انا اجتهدت وحاولت ومش عارف ايه ولقيت. بس ربنا يكملها على خير بقى. بس بنسبه كبيره بقى السر في الكلام ده ايه؟ انا عرفت السر انك تبقى طبعا رضا ابوك وامك، ماشي، ده من رضا الوالدين ورضا المقراوي. و ربك بقى يعني، ده اهم من رضا ابوك وامك، اللي هو اهم حاجتين، ربنا وابوك وامك. وتسعى بقى، سيبها بقى تيجي زي ما تيجي، هتيجي يعني هتيجي. وخد الكلام ده مني سيب، ماشي؟ خلصانه؟ عايز اي حاجه تاني اديني قلت لك معلومه او نصيحه، لو عملتها هتلاقي نفسك في حته تانيه، في الحته اللي انت عايزها. بس خلاص، يلا باي. اوكي، فانت مش هقول تفاح، خلاص قلت مفيش هزار. تبعت لاي حاجه خاصه بمجالك او في حدود مجالك، ماشي؟ لدرجه ان انا كنت ببعت ان انا برضه اشتغل جرافيك ديزاينر، وانا ما اعرفش حاجه عن الجرافيك ديزاينر ولا الموشن جرافيك، وبرضه كنت ببعت موشن جرافيك. ومع السي في لازم يبقى عندك بورتفوليو او معرض اعمالك، ماشي؟ على بيهانس بقى، على يوتيوب، بس خليك في بيهانس. انا بصراحه ما كنتش مهتم بيه يعني، نزلت 4 5 فيديوهات وقلت يا عم انا بوريهم القناه على طول وخلاص، ماشي؟ كنت فعلا في ناس ببعت لها رابط القناه تخش تتفرج ومشاهدات وخلاص وبتاع، بس ما يعني مش شغل بروفيشنال خالص، ماشي؟ فانت خليك في بيهانس وظبطه وخليه 100 100 والدنيا تشتغل معاك ان شاء الله. ونرجع تاني لموضوع الصلاة. انت مش متخيل الدعاء ده بيعمل ايه بجد والله، وخصوصا ساعة الفجر، حاجة مذكورة في القرآن مفيش فيها خلاف، ماشي؟ انا كنت الحمد لله، ولحد دلوقتي يعني الحمد لله برضو، وعارف ان انا، او مش عارف، هو انا جربتها قبل كده، ان انا طلعت قلت في ستوري انستجرام، انت لو مش متابع انستجرام فايتك كتير قوي، خلي بالك، ها، ان انا يا جماعه بصلي الحمد لله وملتزم ومش عارف ايه والصلاه ده 100 100. بعدها قطعت الصلاه فتره، ماشي؟ بس الكلام ده كان زمان قوي قوي، عدى عليه مثلا، لو قلت 3 سنين هبقى بأفور، فخليها 2 سنين و7 شهور. فما علينا، ان شاء الله مش هقطع، هي خلاص ما فيهاش، ماشي؟ انا منتظم بقالي حبه حلوين قوي قوي قوي. وانت حاول تلتزم عشان الصلاه والدعاء، واقسم بالله اللي انا فيه ده من ستر ربنا بس. ودعاء الوالدين برضو اهم اهم اهم، تاني حاجه، ماشي؟ بعد الصلاه دعاء الوالدين او رضا الوالدين، ماشي؟
بس ما تقوليش بقى انا معايا واسطة فلان ولا علان ولا بتاع، عادي في ناس بتروح بواسطة وتفشل عادي خالص، ماشي. فانت مش عايز اقول تفاح فحضرتك، اوكي كده احسن، ماشي. هتهتم بالصلاة والدعاء، وبالذات صلاة الفجر. أنا الحمد لله كنت ببقى مش شايف قدامي واقوم، وفي فيديو جاي ان شاء الله قريبا اقول لك ازاي تصحى على صلاة الفجر وتعمل ايه وازاي ومية مية وبتاع، وعن تجربة، ماشي. فانزل اعمل اشتراك دلوقتي عشان لما انزل الفيديو يوصل لك وبتاع، وفعل الجرس عشان لما انزل الفيديو يبقى يوصل لك، عشان مش هنزله دلوقتي، قدامي حبة لسه، اوكي. فنرجع تاني لموضوعنا. انت دلوقتي بقيت تصلي، بقيت بار بوالديك، عندك سي في محترم من شات جي بي تي زي ما قلت لك، وعندك بيهانس تمشي تفتخر بيه، اوكي. عشان ده بعد البطاقة على طول، يعني السي في بتاعك اللي هو البطاقة بتاعتك، البيهانس بقى والبورتفوليو ده الشهادة، اوكي. مثلا مكتوب في البطاقة انت مهندس، ماشي، البيهانس بتاعك ده الشهادة بتاعت هندسة بقى، او شغلك في هندسة حاجة كده يعني، اوكي. فانت بقى معاك الحاجات دي بقى، ماشي. تعمل ايه؟ وقدمت على الشركات وبتاع ومية مية، نكمل بقى. مبدئيا انت لو لقيت شركة قالت لك تعالى ماشي بس معلش مش هتاخد معانا مرتب شوية، طبيعي هيجربوك، انت لسه في اول المشوار، فعايز تثبت اصلا نفسك وتثبت شغلك وتقول لهم يا جماعة انا شغال حلو اهو، قبضوني بقى، ماشي. الكلام ده بياخد قد ايه؟ مثلا من شهرين لتلاتة، في الحدود دي، اوكي. ودي تضحية شوية عشان توصل او تحط رجلك في المجال. بعد كده انت خلاص هتروح اي شركة تقول لهم يا جماعة انا عارف السيستم، هتعملوا كذا كذا وهعمل كذا كذا واهو شغلي وانا اشتغلت قبل كده ونزلت وعملت وبتاع. دول ضريبة لاي حد داخل المجال جديد. فانت خلاص بقى رحت الشركة واشتغلت من غير فلوس شوية. في شركات هتلاقيها عادي بتعرض عليك فلوس مبلغ قليل حتى، ده زي الفل، ده انت مية مية، امك دعالك جامد، ماشي. وربنا موفقك ما شاء الله عليك لو لقيت الفرصة دي وكده. نسيت اتكلم عن حاجتين مهمين برضو. اول حاجة ان انت بروفايل لينكد ان انت لازم يبقى فيه تفاعل، يبقى فيه حركة. مش مهم خالص تكونوا اتكلمتوا او تعرفوا او اي حاجة، هو انت اللي تلاقيه في مجالك ابعت وخلاص، ابعت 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 وبيقبلوا كلهم، ما تقلقش. ابعت لي انا يا عم لو عايز، هتلاقي البروفايل بتاعي في الديسكريبشن تحت، ابعت لي وعادي مية مية، مفيش اي مشكلة، هقبلك والله، ماشي. فانت مش عايز اقول تفاح، مش عايز اقول تفاح، فحضرتك لازم يبقى فيه حركة، انت مش ميت، انت مش روبوت، ماشي. عايز تنزل شغلك اللي على بيهانس على لينكد ان ده يبقى زي الفل، وبيثبت برضو ان انت صاحب الشغل ده، وهيطلعك لناس ما تعرفكش اكتر. ساعات كتير قوي بيبقى فيه الوظيفة نازلة في هيئة بوست مش في الوظائف، ماشي. وهتلاقي بوستات لناس اصلا بتقول لك في شركة فلانية طالبة عدد 25 مش عارف ايه، فللتواصل كلمني وابعت لي السي في وبتاع. جرب عادي، انت الحاجات دي مش بفلوس، والحاجات دي بتخليك نشيط على لينكد ان وبتاع ومش عارف ايه. ف يعني مش عارف، بتلحلحك تقريبا حاجة كده يعني. فانت اهتم بلينكد ان، ماشي. وتاني حاجة دور في المجال بتاعك هم شغالين بسوفت وير ايه، عشان انا على حالتي او حالتي ايه يعني، على مش عارف، في موضوع انا، ماشي. كنت انا داخل المجال ده عايز اشتغل بدافينشي ريزولف، ماشي. والناس كلها شغاله ببريمير، في ناس اصلا ما تعرفش ان في برنامج اسمه دافينشي ريزولف، ماشي. هم اصلا تلات اشهر برامج، وهو دافينشي ريزولف، بريمير، دافينشي ريزولف، وفاينل كات، ما علينا. فانا قلت لهم يا جماعه انا معايا بريمير ودافينشي. ففي الشركه اللي كنت اشتغل فيها بتاعت سينيور فيديو اديتور دي، اول ما سمع دافينشي ريزولف قال لي لا احنا عايزين بريمير. قلت له عادي والله بشتغل الاتنين، انا ممكن اقفل ده افتح ده افتح ده اقفل ده والدنيا بيس معايا، كده كده انا بستعمل شورت كات هنا وهنا ومفيش اي مشكله عادي. قال لي لا لا احنا عايزين بس بريمير. فمش هقول خدت كورسات عشان ما دفعتش فلوس، بس واخد توتوريالز
هو اصلا في موضوع المونتاج ده انت ما بيفرقش معاك البرنامج قد ما بيفرق معاك الفكره اللي هنا عايز تطبقها، ماشي. ففي كل برنامج بقى ليه طريقه. انت هنا بتستعمل مش عارف ايه عشان تعمل ايه، هنا بتستعمل نفس الحاجه بس من ناحيه تانية باسم تاني وحاجات كده، ماشي. فانت دور على البرنامج بس اللي انت عايز او اللي المجال كله شغال بيه. يعني انا لو كان معايا دافينشي ريزولف بس ما كنتش هشتغل، ماشي، عشان كان كله طالب بريمير. لما قلت يا جماعة انا بعرف اشتغل بريمير برضو، قالوا لي تمام مية مية انت كده زي الفل، وكله طنش حوار دافينشي ده. مع اني انا ضيعت وقت هنا زي ما ضيعت وقت هنا في الفيلم ازاي بيتعمل وبتاع ومش عارف ايه، و شغل يعني مية مية فاخر من الاخر. فانت اهتم بالبرنامج الاساسي بتاع مجالك، ماشي، ده يسهل عليك جامد، ماشي. وبس نيجي بقى للشركة اللي بعد بتاعت الشنط والسينيور ومش عارف ايه. انا رحت قدمت تاني على شركة تانية كان عن في الميديكال والذي منه بتاع وايه مستلزمات طبية وبتاع. فانا رحت عملت الانترفيو اللذيذ، ماشي، واتكلمت مع الاتش ار. قالت لي احنا محتاجين حد يكون عنده فهم او فاهم شوية في موضوع المستلزمات الطبية وبتاع، انت عندك خبرة؟ قلت لها لا طبعا، بس عادي يعني اصل انا هعمل ايه يعني. كان كونتنت كريتور، اللي هو اطلع اتكلم وبتاع ومش عارف ايه. ف قالت لي طب هنبعت لك سكريبت وصوره، اي حد يقول لك هنبعت لك وبتاع ومش عارف ايه، خلاص كده شغل اغنية على طول يخيب ظني وبتوه في الطريق. ما تفكرش، ماشي، وانت في الطريق. طبعا انا لا انصح بتشغيل الاغاني، انا ماليش دعوة، وكفاية باخد ذنبي بنفسي، ماشي، مش عايز ذنوب من حد. فخلصنا من الاتنين انترفيو دول، وجه الانترفيو التالت. مش فاكر، لا الكلام ده كان في النص، ماشي. الشركة اللي انا شغال معاها دلوقتي زي ما قلت لك انا بقى كنت ببعت لاي حاجة ليها علاقة بالكونتنت كريتور او كرييشن، اللي هو يعني المجال كله، ماشي. انا معاك في تصوير، معاك في سكريبت، معاك في اخراج، معاك في مونتاج، معاك في اي حاجة، ماشي. فكانوا باعتين برضو على بوست مش في الوظيفة، عشان زي ما قلت لك في وظايف ما بتبقاش نازلة في لستة الوظايف، بتبقى في البوستات، فالبوستات مهمة. رحت داخل بقى مالي الفورم وبتاع، قالوا احنا عايزين اي حد يعرف يعمل برزنتيشن، اللي هو الكلام قدام الكاميرا كده، اوكي، ويقرا من سكريبت ومش عارف ايه، ومش عايزين خبرة وبتاع. قلت لهم مية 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 انا معاكم. ورحت لهم وزي ما قلت لك اللي هو اتكلمت اتصورت قدام الكاميرا وكان في توتر ومش عارف ايه وبتاع. هو الموضوع غير هنا خالص. انا لو معايا واحد واقف هناك جنبي هنا مش هعرف اتكلم الكلام ده، ماشي. مش عارف ده من ايه، بس ما علينا، يعني انا زي الفل قدام الكاميرا من غير اي بني ادم، ماشي. قالوا لي تمام روح وهنكلمك. رحت رايح مروح مشغل على طول يخيب ظن. ما علينا، عشان خلاص الموضوع عدى، يعني انا متأخر دلوقتي. اتعاملت ومش عارف ايه وبتاع. رحت رايح بعدها بقى شركة الميديكال دي، رحت لهم ومش عارف ايه. بعدها باسبوعين تقريبا او 3 كلموني. كنت انا بقى مقدم اصلا من غير ما اعرف ان هي الشركة، على بتاع كده يعني فيما معناه ان انا مثلا تقريبا هبقى ماسك الكاميرا وبصور ومش عارف ايه، غير الكاميرا مان، يعني ده تقريبا مساعد كاميرا مان حاجة كده، ماشي. فانا كنت مقدم وخلاص، اي حاجة يا جماعة، اي شركة تيجي. هو الكلام ده تقريبا عيب في حق الشركة تقريبا. يا جماعة انتوا ناس مية مية والله، استنى بس هجيلك في الكلام دلوقتي. فانا رحت وبتاع ومش عارف ايه. لما عرفت ان هي نفس الشركة اتبسطت جدا، وقلت ها تقريبا فيها ولا ايه.
وانا اصلا في حوار في يوم الكاستنج كنت صاحي بقول يعني هتبقى شركة زي بقية الشركات، هتفرق معايا في حاجة؟ انام وخلاص. وكنت مش شايف قدامي. سبحان الله سبحان الله، رحت وعملت الانترفيو ده اللي فشل، ورجعت ورحت انترفيو تاني وفشل ورجعت، ورحت لهم بقى تاني على اساس بتاع ومش عارف ايه. فقالوا لي انت كنت معانا قبل كده؟ قلت لهم اه جيت وعملت انترفيو. قالوا لي طب تمام انت معانا. بس عملت انترفيو تاني ماشي، و اللي عمل انترفيو بقى اللي هو الراجل اللي مشي ومش عارف ايه وبتاع كده، مش عايزين نخش في تفاصيل قوي، حكيت برضه عنه في الفيديو اللي هتلاقيه هنا او هنا. فرجعت او قعدت اتكلم انا وهو، فهم ان انا فاهم وان انا بتكلم عن خبرة وبتاع ومونتاج وبريمير ودافينشي والدنيا زي الفل وانا معاكو وكده. قال لي تمام انت معانا وهتبقى مونتير ولع ولع. بس هيبقى في شهرين اللي انا قلت لك عليهم اللي هو ببلاش، وبعدين نشوف شغلك ومش عارف ايه. القصة دي هنهري فيها تاني كده، فانت ارجع هنا او هنا في الفيديو اللي قلت لك عليه ده وهتلاقيه ماشي. بعد كده اشتغلت بقى وتاني يوم وانا راجع من الشغل، مش هشغل بقى على طول يخيب ظني، لا، افتكر وانا قاعد في الميكروباص يعني وكده ان انا كنت رايح شركات انا ماليش علاقه بيها، اللي هي ايه، بتاعت الشنط الحريمي. معرفش انا كنت رايح اعمل ايه، بس قلت يا عم اي شغلانه وهأدت للشنط زي ما بأدت للبني ادمين والدنيا هتبقى مية مية وخلاص. او الشركه اللي بعديها بتاعت الميديكال اندستري ومش عارف ايه وبتاع، يا عم مش مشكله يا عم، هو انا لاقي بني ادمين عشان اتكلم على ادويه؟ ودي وخلاص. وجت دي اللي انا شغال فيها دلوقتي، اللي في مش في المجال اللي انا فيه ده، هي المجال اللي انا فيه اصلا. فاهم حاجه؟ يعني انا الوقفه دي انا ممكن اقفها في الشركه عادي واتكلم كده، بس مش هتبقى كده، هيبقى شغل بروفيشنال وهيبقى موضوع بجد. مش هاجي اقول لك ازاي تشتغل في من لينكد ان وبتاع، اللي الناس بتقول ازاي بتلاقوا شغل يا جماعه ومش عارف ايه وبتاع، وانا دلوقتي اتاخرت. ف وشغل بقى سكريبتات وناس اصلا عامله سكريبت. فالفكره في ايه؟ ان بص انا كنت رايح فين وربنا ما وفقنيش وجابني فين. يا نهار ابيض يا نهار ابيض يا جماعه، اقسم بالله انا لولا ستر ربنا ما كنتش هبقى واقف هنا، ما كنتش هبقى واقف هناك، قصدي ما كنتش هبقى في الشركه يعني. فخلي ثقتك بربنا كبيره وكل حاجه هتمشي، كل حاجه هتمشي. انا مش عارف انت قلقان من ايه. انت يا عم مش شغال دلوقتي والدنيا وحشه، ما تقلقش بكره هتبقى احلى مما انت متخيل. فاهم حاجه؟ فاهم حاجة ولا مش فاهم حاجة؟ يعني بص انا ما كنتش عايز اخش المجال من زاوية الريلز ومش عارف ايه وبتاع، وكنت عايز ابقى في اليوتيوب او اعلانات او مسلسلات اي بتاع. مش عارف اتكلم خلاص، عجز لساني عن الكلام، خلاص ما فيهاش. فانا مش هقولها لك تاني خلاص، يعني خلاص والله، خلاص مش ههزر ماشي. اصل انت بعد الكلام ده عايزني اتكلم تاني، يبقى انت ايه يا اسطى؟ يا اسطى براحتك يا عم، اعمل اللي انت عايزه خلاص يا عم. ولا الناس اللي لقيتها في الشركة بتاعت الشنط دي، وربنا خلاني اروح مشوار شركة اللي هي تبع الشنط دي عشان اخد ايه، نبذة كده بسيطة عن الشغل بيبقى ماشي ازاي معاهم. يعني كان في مخرج رايح يشتغل معانا بيقدم على انترفيو بتاع، كان في واحد خريج اعلام، وكان في ناس تقيلة أوي أوي أوي. أنا لما قعدت هناك يا جدع، ده كان في واحد هناك بيطلب قهوة بالبندق. أنا أقسم بالله استغربت، أنا ما بعملهاش على القهوة والله.
الاقيهم بيطلبوا قهوة بالبندق وانا على هوا بشرب شاي. يا جماعة يا جماعة، قلت لا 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 لا، ايه الشغل العالي ده؟ بس ما علينا، يعني زي الفل. موضوع الميديكال ده انا ما استفدتش منه حاجة تقريبا يعني. لا، عرفت الطريق للحي التامن وكده، بس تمام مش موضوعنا. بس خلاص خلصت. تنساش بقى زي ما قلت لك تعمل سبسكرايب واشتراك وديسكريبشن وبتاع عشان الفيديو الجاي هيبقى دمار. هعرفك ازاي تصلي الفجر صح، او ازاي تقوم ساعة الفجر وبتاع ما تكسلش. والفيديو اللي بعده هيبقى عن مخاطر الذكاء الاصطناعي، ممكن اشقلب ماشي. بس اهم حاجة جود باي، يلا سلام. نسيت اقول I don't know when uploading a new video but سيبها على الله. وان شاء الله اشوفك الفيديو الجاي وجود باي، يلا.